السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخيرين؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. خرجنا نتقداو شي حاجه، قلت نصور لكم. تبارك الله الشتاوات ما شاء الله، الشتا زوينة والجو ديال الشتا زوين. بحال هاد العام وقع داك العام راه كانت الثلج، تبارك الله كانت الدنيا كلها بيضه، mais هاد العام راه ما كاينش حس الثلج، كاين غير الشتا، ولكن زوينة صراحه، منظر زوين، الجو ديال الشتا زوين. ايوا صافي، وقلت نصور لكم شويه. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم هذه الطريق كنا غادي نقضيو شي غرض. المهم مشينا ل Costco، كان عندنا rendez-vous ديال العينين على حساب نضاضر. صافي، ومن بعد عاد مشينا تقدينا واحد المحل ديال فيه داكشي ديال المغرب. نتوما عارفيني فين ما كان شي بلاصة فيها المنتوجات ديال المغرب كتلقاوني نمشي ليها كنصورها لكم، ضروري ما نزكلش، ضروري ما نصور، وكان كيعجبني الحال. المهم الناس اللي يلاه جايين عادي كيقولوا لك لا واش بغينا داكشي ديال المغرب، حنا جايين يلاه. فاش يلاه كتجي راه عادي ما كتسوقش، ولكن راه كتفوت واحد الوقيته كتولي تبان لك شي حاجة ديال المغرب كتفرح. المهم الناس اللي كيبغيو المنتوجات ديال المغرب راه انا ديما تنلقاهم تنصورهم. ومشينا لهذا Intermarché، هذا باليمبو، قلت لكم سميتو باليمبو Intermarché. زوين صراحه، فيه كبير، فيه داكشي كاع اللي الانسان اللي يحتاجو. انا اكثر كنتقدى منه في رمضان كنمشي ليه بزاف، مع كناخذ منه ورقة البسطيله. هانتوما اللوز، ها هو اللوز موجود، الخرشف. واخا الخرشف دابا وقيلا ما عرفت ما بقاش وقته ولا ما عرفت. هذا التمر، هذا الكرموس. ممكن تلقى فيه كاع شي حاجة مضرة لك تالفه لك كتلقاها فيها. الخرشف لقيناها عيانه شويه. الرمان، هذا رمان وهذا سميتو ليمون. انا الليمون كناخذ الليمون ديال المغرب من Costco صراحه. المهم هنا كتلقاو فيه هادشي كامل حلال، اللي بغيتيها كتلقايها فيه كلشي، اللحم، الكبده، الريه، التقليه، الكرعين، هذا الشحمه، الناس اللي عز عليهم الشحمه. هذه هادو ما شنو. المهم هذه الريه، هادي هادو الكلاوي واقيلا كلوه. المهم انا مشيت نيشان كنقلب على الشحمه حيت هي كانت تعجبني مع المسمن وفي البطبوط. المهم هنايا ها هي ديال الشحمه، شفتوا؟ راه 5 دولار، راه فيها بزاف، يعني راه تدي ليا. المهم هادو اللحم ديال الفران، هاد الغنمي، هاد الشي ديال الطاجين، كلشي تلقاه فيها. يعني كلشي كلشي، اي حاجة طيح لك على بالك في اللحم والدجاج وداكشي كتلقايها هنايا. بعد هاد الجزار. صافي، وهنا كنبقاو نتسارو ونقلبوا على اي حاجة ديال المغرب، واخا هما ما حاضرينش بلاصه. هذه ورقة البسطيله، هذه هي اللي تناخذ انا ديما في رمضان صراحه، نعيمه هي اللي تناخذ. او هانتوما Henry's، Henry's، Henry's ديري لي 59 سنت. هذا الطون ديال اسفي، برانس، ميراندينا، يعني اي حاجة طيح لك على بالك راه تلقيها. هذه ماريجا، غي بسكوي هذا، وكاين حتى الشكلاط. ومن ما كان عامر راه تندوز. هذا كسكسو داري. هنا هادشي ديال البقوليات كامل اللي احتاجيتيها، العدس، الحمص، الروز، كلشي كاين هنايا. المهم هذا Star، la moutarde ديال المغرب Star، كاين المايونيز، كاين الكيتشوب، هذا ديال لوسيور. كاين عاوتاني الحار تا هو ديال المغرب. هذا الكيتشوب. وحار هذاك الكيتشوب، فيه الكيتشوب حار. والعطريه هانتوما راه كاين هاد سلمى، كاين فيها كلشي اللي بغيتيها كتلقاها في هاد ديال العطريه. وكاين انا تعجبني ساد سلمى وتعجبني الطيب. المهم هذا الدقيق، هاد الدقيق راه اصلا كاين في هاد المحلات ديال الجزاره ديال العرب، وكاين هذا كنز ديال المغرب. هذاك الدقيق الاخر كاين فين ما مشيتي كتلقاه. المهم هذاك كنز ديال المغرب. الزيتون والحامض اللي بغيتيها كاينه كلشي الانواع. هاد السطيلات انا اللي كيعجبوني هما اللي تناخد. هذه السفه كاينه. المهم الدقيق، القمح، الانواع ديال الزيتون وديال الحامض. هذه الانواع ديال السميد، ها هو دايرين لي 3.49، داري 4.49. انا ديما صراحة نفضل داري هو اللي تناخد. هنا كاين حتى الزيت ديال المغرب، هذاك السيوف اللي ما كتبغي صراحة. الزيت ديالهم ديال هنايا راه بحال الماء. وهذا كاينه القرعة الكبيرة والقرعه ديال الجيترو كاينه الصغيرة. وهذا زيت واد سوس هنا دايرين لي $30، ما عرفتش. المهم راجلي خداه حيت كيبغي يفطر به الصباح. داري هذا les pâtes، هذه النجيمات ولسان الطير. المهم كاع انواع ديال les pâtes كاينين هنايا. السفه، هذه البلبوله، كسكسو، البلبوله ديال داري، كلشي الصف كامل ديال السميد و les pâtes. هنايا ديال الحلوة، كاين ال flan، كاين الخمارات، كاين الزا، العسل، اي حاجة هنايا، المزهر، المورد، السكر glacé، هذاك la crème pâtissière، كلشي ديال الحلوة، داكشي ديال المغرب اللي كتبغي تصايبي به الحلوة كله كاين هنايا. المهم دايرين هاد البلاصة هنايا، ما كانوا دايرين ماعن بزاف صراحة، ما عرفتش نقصوهم. بقاو عندهم هاد البلاصة فيها الطواجن ديال الحديد. المهم ما عرفتش اللي مجربه تقول لي انا. المهم ما تعجبونيش هاد ديال ال inox، تيجوني بحال كاميله وصافي. ما عرفتش انا تعجبني صراحة الطاجين، في الطاجين ديال الطين ولا الطاجين ديال اللي كنقولوا ليه حنا ديال المغرب، الطاجين ديال القصدير هذاك ديال الحديد ثقيل هو اللي تعجبني صراحة. اما هذا ما عرفتش. المهم هذا راه لاماكوم، راه ماركة زوينة. ماشي المقيلات ديال البغرير اللي ما كيصدقوش لها المقالي ديال هنا ديال كندا، راه عندهم مقيلات ديال البغرير. هذه ديال الحرشه حتى هي لاماكوم. كاينين هذه ديال ديال مطيشه، انا المهم جايبها معايا المغرب. شكون اللي باقا كتستعملها؟ انا عندي الروبو، عندي كلشي وكنجبدها نستعملها. هذه ديال الحريشات، هذه حتى هي زوينة. المهم هذيك الكرتونات راه فيهم سوبرات ديال الحريره. المهم هنا كاينين هيا دول العطريه ديال الطيب فيها كلشي. هذا ال confiture. المهم هنا كاين هاد البلاصة فيها الدقيق كامل، القمح، الفينو، السميده، اي حاجة، السميده رقيقه، كلشي اللي بغيتيه كتلقايه في هاد البلاصة هنايا. كاين ديال المغرب وكاين ديال البلدان اخرين، يعني اللي بغيتي. هنا كاين الزعتر، تلفات ليا. المهم هادي بومس. المهم هادي كاينه لويزا تما، الزعتر لويزا، كاع داكشي ديال اتاي، تخليطه ديال اتاي كاينه تما. كاينه بومس، كاينه هاواي. المهم هاد البلاصة هنا فيها اتاي، كلشي الانواع ديال اتاي. ها هي هاد كانوا الناس واقفين. كاين اتاي، الانواع ديال اتاي كاملين كاينين في هاد الجهة. والسكر، هذا ال confiture اللي كتبغي ال confiture ديال المغرب مرة مرة تشهاه، ها هو كاين. واخا دابا راه كاين في كلشي. المهم هنا كاين الكوكوطات، اللي بغات الكوكوط ديال المغرب ديال لاماكوم ها هي، واخا ما لقيتش الاثمنه. كاينين البرامي العاديين، برمه عادية ديال سميتو صافي. وهادشي اللي كاين. صافي خدينا داكشي اللي كان خاصنا. كنا خدنا زيت العود والسميد وشي حاجة قليله، ما خديتش بزاف صافي. وهنا كاين الطون، كلشي كنور الزعفران اللي سولتني عليه واحد من داك النهار، ها هي راه كاينه. حيت هاد المحلات هما اللي تلقى فيهم هادشي، الخل ديال المغرب صافي. وهادشي اللي خدينا. المهم الا عجبكم الفيديو خليو لي commentaire زوين، اي بغيتو نصور لكم شي حاجة اخرى خليو لي في commentaire باش نكون عارفه شنو غادي نصور. ايوا صافي، هادي هنا راجعين للدار، وشكرا لكم وخليتكم على خير. كنتمنى الفيديو يعجبكم وشكرا لكم كاملين.